الشهداء بعد الشهداء ميدان الكربلاء أسير على الشام فاطمة بنت موسى قاسم مجتهد مع عوام الرحمن آغا سيد حسن نصر الله سيد هاشم سفيدي إبراهيم رئيسي حافظ قاسم سليماني أموات حاضرين وأموات الصاحبين خصوصا غلام حسن ناو بيم يا أموات أستغفر الله بيم أمكان فاتح الجمعة كلهم آقا صاحبان مرمان مولى صاحبان مرمان ذاكر مرمان أربعة إلى الله فاتح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد كذلك الله ربي ربنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والعالمين والأطفال طاوية خيرنا ويوم بالخيرات إنك تميل الآباء إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين ومجد السرور يسكتك سواء دين الدنيا حاجات الله يسكتك وأهل الشكست جناب زهرا سلام الله عليها الشفيعين نحن جمال السميع عن الشفاء يبين خطر أسير مجلس نبوات الفاتحة زهرا سلام الله حافظة وعظيم يبين صار الأنوار من أصناف نسكاب القرنور رسم خاطر فدي فاتحة زهرا سلام الله عليها الفاتحة اللهم صل على محمد وآل محمد برائے پشنودی و نادری ظہور امام زمان عجل اللہ تعالی فرج شریف اکبر تا بلند تر سلام اللهم صل على محمد وآل
تثمر
Gayet salam Kurbi irşad Mali Risalatım bu Chufana
أبي فاضل المبارك أمي تقمير براتك بياس أولياء سرس حاكم زهرا سلام القدس إمساك ديارس دارنالس مزحني علي في القدس أو إيمان سلام الديار شاید دانا سے فاکر زهرا والله تمي داي شكاس يدك دول درا هبت المزجمار وجه شو جمار نبي يبي آن كروس فاكر زهرا سلام يبي آن كرت جمار سلام مسلم دوا فرمان دكمس عليك السلام يا خير الأنام دكمس
تمام معطر نوقو مشام رسنا مكة Yeah!
وطهرهم تطهيرا جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے سوچ عرشس پر جمع فرض اور فوج میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد عرض کر خدایا بت کرک سلام پیغام نمک
الشاه يا عالم أكرم يا رسول
Sapınyak nuzul rahmat berkat nimetıdır. Nazilo di manifest fadakar. Balımnak vakti doğdu şadi kabar. Balımnak vakti doğdu kabar. İmam Hüseyin'in berekatı müşkilo ve yahal sapını. Balımlar doktu gördü kavar. मुश्किलों बेहाल सपने Zeynep'un Şam'ı saparmadı nazarını Beyhal sapını. Cenab-ı Sekim'in berekatı Beyhal sapını. ये मुश्किलों बेहाल सपने बेहाल सपने
هذا السقف يشعص مركزي نجاح برلمان وقت دادي جمال حضرت عباس نقول أنا في المركز في هذا السفينة يسعى مركزي نجاح منزل بركة الرحمة مگر بعد لو نواي نجي آيام التبر محشر سكار Miras, Rodhas, Kavor, Rodhas, Sandro.
Fatıma Zahra babası Mardin
sabzı olsun hatta doğrusu. Ama Cenab-ı Hak
الذين بذلوا ما يمكن الحسين صلى الله عليه رهبر معظم سيدي كامرائي سيدي سيستان روز بروز عزت عابر و عطا کامیابی کامرانی عطا دشمن کرو نیست نابود امریکا اسرائیل کرو نیست نابود داعش کرو نیست نابود حسینیت دشمن کرو نیست نابود خدایا لبنان از حماس از غزه از فلسطین از ایران راکت کرو بپاس فاطمه زهرا را رحمت نصرت عطا کامیابی کامرانی عطا خدایا اسمان امام کرو ثانی عطا دیدار سکر سالی بر احدار چشم ترنو بدی جناب زهرا سلام علیکم